سلام غزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم هاد الصباح شوفوا السما تبارك الله كي دايره. راني خارجه اليوم فرحانه لان الشتيوه ميرسي، لان الصباح صبات واحد الشتيوه غزاله وانا دايره بحال البابوشه. فاش كتشوف كون الشتا كنخرج لا لا جيتي فيلمي. مازال ما حركش الضوء الاحمر ولا الليموني مازال. معك الشهود كلهم. قلت لكم وما حتى الشتيوه خرجتها بحال هكا صبات، قلت علاش لا ما نخرجوش اليوم في هذا الصباح. دابا يلا خرجنا من الدار وبين نقضيو شي مسائل خاصين الدار، وعلاش لا قلنا نمشي واحد المكازا الا لقيتها حاله غنمشي نجي فيها واحد الدويره نشوف فيها خاصني شي ماسكات وشي لعيبات. عندي واحد المفاجاه من بعد. غادي نسافروا ولكن ما غاديش نسافروا للمغرب، هذه هي المشكله. ما عندناش كي نديروا مع هذا الشيء. داكشي علاش شافني راجل يبقى فيه الحال وما مشيتش عند والديا وخوتي وخواتاتي وعنده غير اون سيمين. داكشي علاش غادي نسافروا غير داخل هنايا، ما غاديش نكون في هذه المدينه اللي فيها، غادي نمشي لواحد المدينه اخرى. المهم خلوا المفاجاه نخليكم نشاركها معكم ان شاء الله. وكي قلت لكم دابا بغيت ناخذ غير شي ماسكات بحال هكا للسريع، تكون كي قلت لكم ماسكات الموجودين جاهزين، هذوك تاخذوهم غير فاش تكونوا ما عندكمش الوقت اللي تخلطوا وتوجدوا وتطحنوا وداكشي. اما تكونوا في الدار ديك الساعه عندكم الحريه تصايبوا على خاطركم، تصايبوا على خاطركم. اما الا كنتو مسافرين يعني ما عندكمش الوقت علاش راسي شافني بقى كنهضر قال لي اش هاد المقدمه زعما. وهذا فلوق راه اصلا خاص يكون هكا. قلت لكم ونشوف شي ماسكات. المهم تما، المهم انا معكم فاش نوصلوا تما ان شاء الله غادي نبدا معكم الفيلم. وامير وسوريا كيسلموا عليكم. سمعوا سوريا ما عرفتش من اللغه كتهضر. قول السلام. ها هي قالت لكم السلام. يلا المهم من بعد التسمو ان شاء الله نرجع معكم. المجازة اللي جيت على قبلها هي هادي اكسيون. دابا غادا ليها يا ربي خلوني الفيلمي. المهم غادي نحبس التصوير سمحوا لي، غادي نحبس التصوير تندخل لداخل باش ما يشوفونيش. المهم هنا ملي كناخذ لي ماسك انا بعض المرات. يلا دابا يلا دخلت. ما غاديش غادي نبدا نشارك معكم غير داك الاشياء اللي كاينين. ما غاديش نبقى نهضر باش ما نبرسش الناس، باش كيشوفني كنهضر وكنفيلمي كيسحب باش كنفيلميهم. داكشي علاش غادي نفيلمي وما غاديش نهضر. يلا نخليكم. Excuse-moi. Oui, merci. شحال في هاد البلاصه اللي كنت واقفه فيها هي الكيسان. المهم شي انا البلاصه ديال الماسكات اللي كتعجبني. هادي ديال الديكور حتى هي كتجي زوينه. شوفوا هاد الطابلو اللي تحتي 20 يورو. عندي بحال هاد لي بوجي هنا اللي خدناهم ديالهم. شوف لي بوجي. المشكله هادو مزغيين بزاف. شتي هنا
الزربه كيطير منهم هذاك اللون الذهبي اللي كيكون فيهم. شوف هذا من زوين. فهموني دايرين 5 اورو. كاين في الدوري، كاين في هاد اللونين. غادي ناخد منهم واحد جوج حيت عندي انايا الدوغي في الصالون. هذا ما كيعجبنيش، هاد اللون بحال هاد الشكل ما كيعجبنيش، تيجوني بحال قدام مسخين، مكيكونش اللون ديالهم زوين باين. هاد البلاصو كيبان كبير، الثمن ديالو نقولو تقريبا 15 اورو. ايوا هذا كان على العلاقه ديال المونطو ديال البنيتات الصغار والولاد. خاصني ندق ليها كيسحب لي غير هادوك اللي كيتعلقوا زوين. ها البلاصه اللي كتعجبني انا هي هذه. غادي نشوف لي ماسك، كاين فيت اللي مجربه هذا واخده منه، كان غزال، كاين فيه على ما اظن 3. المهم ناخذ 3 نجربها فيت يا غزال. شنو وهذا ديال الرجيلات ما عمرني جربته، غادي نشوفو. ما ناخدش نهائيا ماسك ديال الرجيلات. المهم ناخذ جوج منه. كاين ماسكات بزاف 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 كل مره وكيجيبوا الجاهزين. ايوا هذا كان هذا كاين دابا المرات الرويح اللي كتاخذي. انا كناخذ بحال هادو كيكونوا رخاص، كيكونوا شويه مجهدين، ولكن كتاخذيهم حاشاكم كناخذهم لاصال دو بان. دابا خاصني كي ندير، خاصني نحيد الماسك باش نشم كل الريحه بوحده. المهم هذوك كنصحكم باش ما تشروش هذوك البخاخات ديال اللي كتاخذوهم المرحاض، غادي تاخذوا غير بحال هذا الروايح هكا كيكونوا زوينين ولكن كيكونوا مجهدين على الواحد. لا هما ديروهم نيت في الطواليت، ديروهم في الطواليت. شوفوا بحال هادو كتخيدوهم شحال هادي، خديت وحده منهم وسميتها بحال هكا تيستور، كيكونوا فيهم شانتيو، كيكونوا كاينين فيهم النص. خديت فيهم وحده بانت لي هكا، جربتها مليحه ورجعت جيت لينا طلعت، خديت البواطه وديتها للدار. فاش بغيت نحلها لقيت طايره ليا هادي، يعني ما عنديش كي ندير لها، بقات عندي وزويونه الريحه ديالها. دابا لقيتها خديت فيها 3. قلت علاش لا نجرب هذيك اللي حداهم شتي هذيك دايره كي مجهده. شتي دوك الروايح اللي كتاخذ ديال الاترو بحالها فوتوكوبي والله العظيم مجهده، درت لي الشقيقه. المهم هذوما لقيتهم شحال هادي انا كنقلب عليهم لقيتهم. ودوك الروايح الاخرين لا داعي صافي.
خفيفين زوين، تقدروا تديرهم اليومين. ودابا ندوزو الجويته الصبايا. هنا الصبغه دايره شحال كنشوفو البوكولو 2,95 €. وبالي عاوتاني هنايا داك الماسك ديال الكولاجين، اي حاجه ديال الكولاجين كناخدها. بالي هنايا الثمن ديالو رخيص وانا ناخذ منه غير واحد هذا. ها هو صافي غادي نخرج دابا صافي. باردون الدري تا بغا يهز المرايه كيشوف. يلا غادي نمشي لاكيس دابا لان صافي ولا جا خليتهم كاينين في الطوموبيل كيتسناوني صافي. وهاني جيت لكم دابا بما اننا وصلت للدار غادي نشارك معكم المشتريات اللي كنت خديت اليوم في نفس النهار وكل اللي خديته قبل. المهم هادو كنت خايداهم قبل ويلا تحازت الفرصه باش نصورهم لكم نشاركهم معكم. انا من محبي البخور ولكن ماشي بخور الفري ولكن كيكونوا كيجوني قاصحين. هادو جربتهم وجوني خفاف وخديت فيهم بزاف الاشكال. خديت فيهم ديال الجاسمين، خديت فيهم ديال الفاني، ديال التفاح والقرفه زويونين. خديت منهم تبارك الله 7. هادو غادي تلاقاهم في سونطر كور دايرين 1 € الوحده. خديت كل شكل خديت منه وحده تقريبا. ابخي هادو اللي شاركت معكم اللي خديت هادو من ماسكات رجلين خديت منهم جوج. ابخي كاين هادو ديال الشاربون مولفه جربتهم هادو سبق لي جربتهم شحال هادي خديت زعما منهم 3 ولكن فاش جيت نشوف لقيت هذا ما كيشبهش لهم جديد ماسك في البيض غادي نجربو حتى هو. المهم وهذا ديال الكولاجين انا مولفه كندير لي سيروم ديال الكولاجين ولكن فاش بالي هذا ماسك قلت علاش لا ما ناخذوش. وهذه لي بارفان اللي قلت لكم غزاله فايت لي كنت واخداها ما لقيتش هذيك البوشونه ديالها محيده وفاش لقيتهم شحال كل مره كنمشي كنشوف واش كاينين. دابا لقيتهم خديت منهم 3. هذا مخديتهم الشمبره ديال سوريا كاين اللي فيهم القليبات الوريدات الشمره سوريا كاين اللي فيهم غادي نديرو في لاكوزين كل واحد واش على حسب نتوما تلعبوا بالشكل اللي بغيتو. كاينين هادو خديتهم من المغازان في لوكلير اللي كنت خديت شحال هادي منهم شي ساكان في نفس هاد اللون ديال الكوسان اللي عندي لقيت الصولد وانا ناخذهم عجبوني شويه نبدل الستيل. هادو مرات كل التوب هذا الواني فيهم كلهم تاع التوب. هادو خديتهم بالثمن ديالهم نورمالمون 50 درهم وخديتهم ناقص 50% يعني تقريبا 25 درهم. ابخي خديت هذا انا كيعجبني هذا الشكل ديال هذا ولكن عندي حساسيه ديال البلاكيور كينوض لي الحبوب ولكن ما عرفتش عجبني الشكل ديالو نديرو مره. هذا داير شحال نقولوا 2200 11 € ناقص 50%. هذا تما خديتو. ابخي صوريه خديت لها هادو هادي تاع الشهر ولا دايره بحال الجوطيه. هادو فاش كنبغي نصايب شعري كيبقاش بزاف كل مره كيتجيو ليا خديت منهم صوريه عادي. ابخي هادو ملي كنت شاركت معكم عجبوني غزالين. دابا يلا غادي نحلهم حتى هنا. شوف الشكل كيجيو غزالين كاينين في هاد اللون كاينين في اللون اللي وريتكم واش هذا ما باش يتحل. المهم انا درت مع تحليات الاخرى كيجيو هاد الشكل ديالو فيهم نتويا عمرهم باش ما بغيتي حلوه ورد لي البارفومات شامباني انا كاين فيها هادو كل وحده والذوق ديالها. شريت منهم جوجات على حساب اللون اللي عندي في الصالون هو الكري يعني غادي نلعب على اللون ديال الكري. ابخي خديت هذا سوسو درت لبسو هكا كالحال سخون كنشري هاد الحوايج واقفين عليها. لقيت واحد المشكل جيت معصبه هاد الانصومبل لقيتو هذا ديباردور
والبودي ديالو كله شبكه من القدام وبالفولار ديالو. جيت للدار في الجديد، جيت هنا شبكه، عرفتيني الدونتين ديما كيعجبوني. جيت للدار نورمالمون كاين البوديك الفولار كان معلق هنا ودايرين جامعينو بهاديك اللعيبه اللي كتكون زعما ما تهزيش شي بياسه ولا شي حاجه تصوني لك الا كنتي حاره. فاش حيدات هاديك اللعيبه حيدات لي الفولار معاها. دابا جيت للدار ما لقيتش الفولار، عرفتي ما نقول لكمش. المهم ها هو البودي هكا كله شبيكه يعني ترونسبارون. ابخي كاين البودي ديباردو من تحت منه، وهذا زويون حتى جاني على هاد اللون هاد العام. ابخي كاين هذا بوحدو عاوتاني حتى هو، هذا فيه واحد ستيل فشكال. دابا انا يدير بحال هابطه هاد اللعيبه وانت كتخرجي يديك من هنا وكتهبط لهاد اللعيبه. شتي الا شتي فاش خديتو كنقلب على اليد منين كتخرج. المهم هذا حتى هو شويه طويل. ابخي هذا المهم هذا تقدروا تلقاو في شكل، ولكن عاجبني انايا. كنقلبي دابا على واحد جليليبه دايره في بالي. جليليبات اللي كيكونوا قصار، كيكونوا من تحت الركبه بشويك وكتلبسي معاهم هذا. انا هادشي اللي بان ليا. هذا سروال ماشي سروال حتى لتحتي، واصل حتى شويه ديال الشبكه يعني ترونسبارون. انا بغيتو مع جليليبه جاي الشكل شارلي هكا حتى لتحتي، واصل لك شويك فوق الشوفي ديالك وفي بريو ليموزون. عجبني حتى هو. هذا شريته مازال ما شريت جلابته. جليليبه تكون في الكحل ان شاء الله، ويكونوا فيها لي دون جليبه محدوكه هذه اللي مشهياها، وهذا كله لي دونتين في هاد اللوين الشبكه في البيض والتحتي ديالها حتى هو شي شويه. هذا هو اللي تشهيت فيها. ايوا هادو هما المشتريات ديالي، نتمنى من الاعجاب ديالكم. وكي قلت لكم خريجه خفيفه ظريفه، حيت ما عمرني سجلت لكم برا، ديما كنسجل ولكن فاش ما كيخلونيش نكمل التسجيل في المكازات. داكشي اش كنقول صافي كيطلع لي زعف كنقول صافي بلاش تنسجل لكم مره اخرى. ايوا نتمنى ينال اعجابكم وما تنسونيش من لي لايك والبارطاجوا مع لا فامي ديالكم. يلا باي باي بيزو.